السلام عليكم يا حلوين، عاملين ايه؟ اهلا بكم معايا في قناة سولي. فيديو النهاردة هيكون عن جهاز العروسة، بس هيكون عن الكوبايات والكاسات، اطقم الكوبايات والكاسات. في بنات كتير بتسأل تجيب كام طقم الكاسات وكام طقم الكوبايات، وخصوصا لو هي بتجهز كمان للمطبخ والنيش وبتبقى محتارة تجيب عدد قد ايه واشكالهم ايه. انا بقول على طول ان انت تجيبي انا اللي بقوله ان انت هاتي اللي تقدري عليه. مش لازم تكلفي نفسك فوق طاقتك. الكوبايات والكاسات ما بيعيشوش، يعني غير ان الموضة كل فترة بينزل حاجات اجدد وبتبقي عايزة تجددي في بيتك، فعايزة تشتري طقم عجبك. حتى لو انت عندك حاجات في بيتك ما بتستخدمهاش بس بيبقى نفسك تجددي. وفي نفس الوقت الكاسات والكوبايات اتكسر كتير قوي وبتستهلكيهم غصب عنك، فمش شرط ان انت تجيبي اطقم كتيرة جدا بالمبلغ الفلاني علشان يتقال دي فلانة جهازها حلو. محدش هيفيدك بحاجة في الاخر. هاتي حسب مقدرتك، وهاتي اللي هتستخدميه، ما تمشيش حسب العادات والتقاليد. يعني بيبقى فيه بنسمع كتير ان البلد دي او بلد معينة لازم جهاز البنت فيها يبقى كتير جدا وبالشيء الفلاني علشان شكلها قدام قرايبها واصحابها، وهو مش منطق اصلا. يعني تحملي نفسك فوق طاقتك وفوق طاقة اهلك علشان المناظر، فمحدش هينفك في الاخر ولا حد ليه ان هو يعرف انت جايبه ايه. انا هجمع لكم كل الكاسات والكوبايات اللي معايا عشان تاخدوا فكرة، ولو في اسعار هقولها. لو مش فاكرة فاعذروني. هبدأ بأول طقم كده اوريهولكم. ده وبرده لو في عيوب في الأطقم اللي معايا هقولها لكم، لو الطقم عجبني هقول لكم برده. اول طقم معايا هو الكاسات وكوبايات، 6 من الكاسات و6 من الكوبايات. الطقم ده يعني شكله شيك وعملي، بس هو فيه مشكلة واحدة، ان الدهب اللي فيه ممسوح شوية او بيتقشر، فده لازم وانت بتغسليه او انا بغسله ان شاء الله يبقى فيه اعتناء. فده لازم وهو بيتغسل يبقى فيه فده لازم وهو بيتغسل يعني تاخدي بالك وما تجرحوش بالسلك قوي علشان الدهب ده ما يطلعش بسرعة، حتى اللون الابيض ده برضو ما يطلعش بسرعة. دي بس مشكلته. لكن هو بصوا شكله يعني كويس ازاي وشيك برضو رقيق. انا بحب الحاجات اللي تبقى رقيقة، ما بحبش الحاجات اللي يعني تبقى مبهرجة قوي. حتى لو انا جايبة حاجات احطها في النيش برضو احب الحاجات اللي ابقى احطها استخدمها عادي، يعني مش جايبة حاجة لمجرد الزينة بس. لو جبت طقم للزينة مفيش مشكلة، لكن برضو احب استخدم كل اللي عندي، ما احبش حاجة اركنها يعني. انا مش معترفة اصلا ان الحاجة اللي هجيبها للنيش دي تبقى للنيش بس وهتتركن، لا انا كل حاجة استخدمها وادوبها زي ما بيقولوا يعني. فبس ده كده شكل الكاس اهو، والكوباية نفس برضو المنظر اهي. بس هي مشكلته زي ما قلتلكوا الدهب بتاعه، لكن هو في العموم كويس وعملي وحلو عجبني. اللي انت عايزاه. بعد كده الكاسات الصغيرة دي هي برضو كويسة، بس انا بحسها ان هي هتأيدني في حاجة. يعني مثلا دي العصير برتقال، طبعا انت هتقدمي فيها اي حاجة لو انت عايزة، بس بحس ان هي الحاجات دي بتبقى مأيداني شوية، بس شكلها حلو ولذيذة يعني. هما برضو الستة مع بعض، والرسمة دي برضو مطبوعة في الإزاز نفسه. عشان بقيت مقلقة من كل الحاجات اللي عندي. بعد كده الكاسات دي برضو تقدر تجيبي لوحدهم 3 و3. فما شاء الله شكلها رقيق برضو. العصاير تمام، يبقى لذيذة قوي. تمام، مفيش اي حاجة ولا بتتقشر ولا اي حاجة. فشكلها حلو ورقيقة، وتقدر تجيبي برضو العدد اللي انت عايزاه. قدامكم هو ما شاء الله شكله يعني رقيق وكويس. انا ما بحبش الحاجات المبهرجة قوي طبعا، يعني ده ذوقي يعني بتختلف. بس عجبني ان هو في رسمة رقيقة كده، اللي هو الطبعة سيلفر بس، والشكل الكيس نفسه حلو ان انت تقدميه بقى البيبسي المية وسط لو عزومة او حاجة هيبقى شكله شيك كده على سفرة حتى. فما شاء الله حلو. انا للأسف مش عارفة الاسعار في الفيديو، فمعلش اعذروني. بس الطبعة كويسة يعني ما شاء الله، مش بتتقشر ولا حاجة، دي برضو حاجة كويسة. شكل الكيس من جوه. بعد كده طقم الكاسات التاني هو الوان، مجرد منظر كده.
هما 3 ألوان بس. الطبعة في الكاس نفسه يعني بارزة لجوه، تمام، مش مجرد طبعة، لا هي فيها يعني نقشة في الكاس نفسه. هوريها لكم، هي رسمة كده على شكل عنب، بس يعني حلوة وتدي منظر حتى لو هيتحط في النيش او في المطبخ، مجرد ديكور حتى لو مش هتستخدميه فشكله كويس، او لو هتستخدميه يعني عادي. مفيش فيه حاجة بتتقشر ولا حاجة، هو اللون يعني. كده طقم الكاسات ده يا بنات، ده كان جاي لي هدية، فمش عارفة سعره ايه. بصوا ده شكله، هي اهم حاجة برضو ان دي ما بتطلعش بتتقشرش يعني. تمام، وده شكله كده اهو. تمام. فبرضو اهم حاجة ان انا بصيت عليه علشان الحاجات اللي اتكسرت قبل كده، ففضلت ابص عليه لقيته تمام، ما شاء الله مفيش حاجة مكسورة. فانا برضو علشان اضمن ان الحاجات دي وهي بتتنقل او اي حاجة عشان ما تتكسرش، فانا هلف الحاجات دي بورقة. يعني الورق ده مثلا ورق جرايد، انا هحاول الف فيه كده الكاسات كده كويس، علشان بحيث انها لو اتخبطت او حاجة ما يبقاش سهل انها تتكسر من فوق حتى، لان كده لو واحدة اتكسرت يبقى الطقم كله العدد بتاعه باظ يعني. بس ده كان طقم الكاسات. كده الشفشق على فكرة انا مش من هواة ان انت يبقى عندك شفاشي، لان انا في بيتي عادي مع بيت والدتي يعني ما بنستخدمش الشفشق. قليل قوي لو هتستخدميه في رمضان مثلا عايزة تحطي فيه بقى الخشاف وكده. بس برضو احتياطي، ما تضمنيش الظروف، ممكن تحتاجيها تحطي فيها عصير تبقى عاملة كمية كويسة. فده شكله رقيق قوي بكوباياته 6، والشفشق شكلهم رقيق قوي، رسمته حلوة وبسيطة. فحتى ممكن تستخدمي الكاسات بس. الشفشق بقى ده تستخدميه في رمضان بس. مكتوب عليه طارق عندنا، فهو جاي لي هدية يعني مش انا اللي جايباه، بس شكله لذيذ كده، وتستخدميه في رمضان هيبقى فكرته حلوة، هيشجع الناس ان هم يشربوا منه يعني او ياخدوا. بعد كده الطقم ده هو 13 قطعة اهو. برضه هو كاسات ومعاه كوبايات، والشفشق ده طبعا ده ممكن يبقى يعني ديكور كده للنيش، لو هيتحط يعني ان شاء الله في النيش، وبرضه الاستخدام. بس هو اهم حاجة الدهب اللي فيه ده او البرونز ده. آه، لو عندك يعني طقم برضه نفس النظام ده، اهم حاجة برضه تهتمي بيه، يعني ما يتغسلش بالسلكة جامد علشان ده ما يطلعش. بس هو كويس يعني اهو. ثواني. مش بيتقشر، الرسمة دي مش بتتقشر كويس، احسن من اطقم تانية. بس هو كويس. بص هو برضو الرسمة دي مش بتتقشر، هي بس الفكرة في البرونز ده اهم حاجة ما يطلعش في الغسيل بعد كده. بس حتى لو طلع عادي يعني، ده كده شكل الكاس اهو. ودي شكل الكوباية اللي معاه. هي نفس الفكرة برضه. انا عاجبني اوي الطقم يبقى فيه كاسات وكوبايات نفس الشكل، يعني فكرتها كويسة. وده كده الشفشق اللي جاي معاه اهو. بصوا ده حجمه كده. بس كده ده الطقم ده. كوبايات والسكرية اللي في ايدي وفي طفاية، زي ما انتوا شايفين ان الطبعة طلعت مش طبعة، يعني مش طبعة في الكوباية، هي مجرد بلاستيك طلعت كده ملزوقة او على الازاز نفسه، يعني لفيني الازاز كده بطبعة بلاستيك. طبعا دي كارثة، انا ما اكتشفتش ده غير بعد ما بفتح الطقم ده بالصدفة، ما كانش في دماغي خالص ان هيحصل المقلب ده. البلاستيك ده بيتقشر بايدي يا جماعة، شايفين؟ يعني ده اصلا لو جيتي تغسليه بسلك مواعين او اي حاجة هتلاقي كل ده راح، لو وقع على الكوباية من بره مية سخنة او حاجة هتلاقي البلاستيك ده المفروض ان هو مش هيبقى موجود. بصوا ازاي بقت في ايدي،
انا مجرد ان انا بشيل الكوبايه من العلبه بتفرج عليها لقيتها طلعت من ايدي. الكوبايه اصلا شكلها تحفه بالطبعه اللي فيها، بس طلع كل ده اي كلام. هي دي الماركه بتاعتها، اسمها العالميه. انا مش عارفه هي موجود منها تاني ولا لا، بس ده شكل العلبه من بره عشان تبقوا واخدين حذركم لو جيتوا لقيتوا زيها وانتوا بتشتروا. تتاكدوا ان الكوبايه يكون الطبعه اللي عليها طبعه فعلا مطبوعه في الازاز نفسه، مش مجرد بلاستيك. تاني حاجة معانا هي اللؤلؤة. الكوبايات دي برضو عليها طبعة، بس دي أحسن بكتير من التانية ما شاء الله. يعني الطبعة في الإزاز نفسه زي كوبايات كتير بتشتريها، ولا بتتشال بالإيد ولا حاجة، ولا بتتجرح ولا الكلام الفاضي ده. والمشكلة ان الطقم التاني كان أغلى يعني، بس يلا الحمد لله. شكلها برضو لذيذ وجميلة كده، عجبتني. 6 كوبايات، فما شاء الله حلوة. فشكلها حلو تستخدميها بقى العصير او مية او شاي، شكلها شيك وكويس. الطقم اللي بعد كده مجرد كوبايات هي صغيرة، رسمتها رقيقة كده، وطبعا الرسمة برضو مطبوعة في العلبة نفسها. برضو هما 6 كوبايات، وشكلها كده. تستخدميها بقى يعني، ممكن تقدميها حتى لو مش عايزة تشربي يعني كمية كبيرة من الشاي مثلا او حاجة، او مجرد عصير، او حتى لو هتقدميها لحد صغير هتبقى كويسة. شكلها حلو ورقيقة برضو، مش غالية. بس انا مش عارفة بصراحة الاسعار، لان الحاجات دي معظمها في حاجات كانت عندي من فترة. الكوبايات اللي بعد كده برضو هي شكلها اللي هي تحسيها كبيرة من فوق ونازلة على ضيق كده. 6 كوبايات برضو، والطبعة برضو طبيعتها كويسة فيها يعني، في الكوباية نفسها ما بتتقشرش ولا حاجة. ممكن بقى تقدمي فيها عصير، مية، اي حاجة، على حسب اللي انت عايزاه. بس شكلها كويس برضو، تفي بالغرض. برضو انت لو جيتي تجيبي حاجات مش لازم يبقى كله غالي، او كله مثلا شكله فظيع يعني وعليه رسومات ذهبي. لا، هاتي كده وكده، عشان كله في الاخر ممكن يتكسر منك. مشتريات الازاز دي ما بيبقاش فيه اكتر منها، خصوصا لو عندك اطفال ما بتلاقيش الكوبايات دي بعد كده. دي برضو شكلها حلو قوي، عاجبني ما شاء الله، رسمتها حلوة برضو، اكيد الطبعة فيها. الكوبايات اللي بعد كده هما 3، تقدري تجيبي 3 لوحدهم وتلاتة، يعني مش لازم تجيبي 6 مع بعض. انا جبت ال6 عشان يبقوا شكل بعض. حجمها كبير الى حد ما، شاي بلبن بقى، كوفي، اي حاجة تفي بالغرض، عشان مقاسها اكبر شوية. وشكلها حلو يعني، مش لازم يبقى فيها طبعة، هي منها فيها مجرد ان هي الكوباية نفسها مضلعة كده، مدية رسمة كده منها فيها، فشكلها لذيذ برضه، مش وحشة. ده بصي، المفروض ده بقى ايه يعني، مش لحاجة معينة، تقدمي بقى عصير، تقدمي بيبسي، تقدمي اي حاجة. انا جايبة منهم 12 يعني، الطقم ده جايبة كمان اخوه اهو. هو الطقم اهو، بصوا، فكرة ان هما يبقوا زي بعض. وبعدين في حاجات كمان يا بنات في الجهاز، بعد ما بطلعها بكتشف ان في حاجات اتكسرت. فالمفروض ان دول طقمين كانوا يبقوا 12 كده زي بعض، بس اكتشفت بصوا ان في حاجة متكسرة، فكده الطقم ده انا هخسر منه، ان ده هيترمي. بصوا كده طلعت متكسرة، فطبعا مش هينفع تشربي فيها. دي كده اول واحدة. تاني واحدة اهي برضو، يعني بصوا انا جبت الطقم ده بقاله فترة وعينته ما كانش فيه اي حاجة، فاكتشفت ان هو متكسر، فكده خلاص يعني الكوبايتين دول هيترموا كده. فهو لازم كل فترة على الاقل الازاز ده تطمني ان هو محطوط وملفوف كويس عشان ما يكسرش وتغلطي غلطتي. بس هو عموما شكله كويس تمام. بعد كده يا بنات ده طقم شاي. بصوا هو ما شاء الله شكله حلو، والحمد لله يعني ما شفتش كسر يعني لغايه دلوقتي. فبصوا اهي، انا مش من هواة الشاي على فكره، بس طبعا لو حد جالك وقالك اشرب شاي فتبقى عايزه تقدمي في حاجه شكلها شيك بقى وحركاته كده. ده برضو الطبق بتاعه تمام، بس الحاجه فيها تراب شويه اهو كده، فهيبقى ما شاء الله شكله لذيذ يعني. خلاص ده كده ايه طقم الشاي. سعره بقى انا هوريكم سعره كان كام. بصوا سعره كان 20.
طبعا انا عشان اجيب طقم زي دلوقتي مش هلاقي يعني. بس فيعني ما شاء الله تمام اهو، ده شكله من بره اهو. حاجات كده يا بنات بتبقى لقط ان انتي جهزتي نفسك بيها من بدري، علشان الحاجة طبعا بتولع. بس في الاخر ربنا يفرح البنات كلها، وكل عروسة وكل بنوتة ورزق.